واحد الشيباني سولوه، قالوا ليه شنو هما الامنيات ديال الحياة ديالك؟ قال لهم تمنيت نتزوج، وفعلا تزوجت، ولكن الحياة بلا ولاد ما زويناش، فتمنيت وليدات وفعلا درت وليدات. وقال لك مع الوقت مليت من ديك الدار الصغيرة اللي عندي وتمنيت دار كبيرة بالجرده، وفعلا مع الوقت والخدمة شريت دار كبيرة والولاد كبروا وتمنيت نزوجهم، وفعلا زوجتهم. وفاش تزوجوا بغيت نرتاح لانني عييت من الخدمة، وداكشي اللي كان. شديت التقاعد ديالي ولقيت راسي بوحدي بحال المرة الاولى فاش خدمت، غير هو فاش بديت الخدمة كنت باقي شاب مقبل على الحياة، ودابا انا في الاواخر ديال العمر ديالي. ولكن مع ذلك تمنيت نحفظ القران الكريم، ولكن للاسف لقيت الذاكرة ديالي خانتني، وتمنيت نصوم لله، ولكن لقيت صحتي خانتني، وتمنيت كذلك نقوم الليل، ولكن رجلي ما بقاوش قادين يهزوني. وقلت مع راسي صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: اغتنم خمسة قبل خمسة، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك.